مثلا مازول مساء الخير فلاوين مرحبا سوانا نوفالون كراو سبور دوطون 816 وذن كارو سكوساكي نادال 2018 2019 نوفا كي تنقولوا سكوساكي نادال مسلاي في الدف خضار دواني كتفنوا لها الدور تاكي يتزوران لا الى وكراو مقران لا ليك تاع الدف خضار ديال اس 3 الى عن وكراو لافا في ديال تيلين ديال اساكي الخميس ما كان مسلاي غفتا كرا بحيش ويسين ونظر انت ثلاثه تربويا ديال صحيح مزور انت عارف صوب على صحيح لاماتور اما كنت انا مسلاي في حريش امزور ليك 1 دوينيك زمان ديرو سيا ارتكرا انت الغوخ دي الباطو كاين في كون الحرمات سلمتن دي وخامن كولاس تسند مسن سيولا الجاينو تيفوست انا مسنا فريد سعاده فريد مرحبا يسي مرحبا نور الدين كوم توجور افيك بليزير نتاس تدبلتاكي تنميرتيك الجاينو تازمات عمر موسي ولاد انسان كل مسن سيولي تسد مرحبا يسي عمر موسي تنميرت نور الدين نسالم اني في سوسيت في مفرجن تي في 4 تنميرتي هي كاين ولا نيرد لا ليك تاع النوث دا فودار سلاد الى يزدو كراوين سمقرا لاسومبلي جينيرال اوردينير اسن ثلاثه يقعدن وقبلن عقالن قريبا كالملان قبل رافولا ثما فين انا التدريب تنا غير نتواخذ منه ما قال بيلو مورالي فينونسيي خاصو لما شحال هي كي لا نوجد يسلونيك ساعه كذا لما انا غادي ديك لاسومبلي سبعه كان نتربويا 32 ورنقبيل راه اياكي فريد سعده ما المخلم شي هذا يعني لاسومبلي جينيرال كي ولا شيء نزمر ديني يضرات سيزيك هكاكي ماشي حاجه تبينوث عطاس يسلوين نتربويا هضر هكاكينيت قبل لاسومبلي جينيرال هضر دي كورميسن هضر دي بلاطو تيليفزيون غنخدم ونوافق على هذيك ضرون وكي ماشي ذي الحق ولا معنا ما ديال الوقت للصح لاسومبلي جينيرال تتلوى ولا يون سين يهضر هكاكينيت مي الا فان هاك بدن قال هاك بدن توافقنا في لو بيلون مورالي فينونسيي اسكو سي تو بياس دو تياتر اسكو اذا تشقوس ومزقون تكلي غا فوايض ايوا كان زعما وسلفونا البوبليك نسن زعما مثلا الفان لا معنى زران بلي الصلاح نسن الا يمكن هذه يكمل الامور راكني لان ناغو زميرنا لا ناغ زران بلي سا سباس كوم سا ونزرا لا معنى يا لسكواس تاكيت صدق يبوض الوقت هاد نقال بلي ولاش نبدل واش الفائده ديال لي زاسومبلي هكا لا الا الفايده الا ستاتيوتيرمون الا قاد لاسومبلي كل ساعدين لو بيلون كامل دا كيت وهما في اسلوينا قلت سعنا ديسكور قال يسعني الووال قبل الشغال لاسومبلي كينيت ابري لاسومبلي لا اول نظام فهمت او ما يونا ديك قبل لا وليك تفرق اول سن لا ويد اني تقارن تفرق اول سن وبدلنا راه مي لا ويد ثلاثه هكا عمر موسي هذا الشيء هذا شنو السبه اكسجان هكا ديالنا فريده سعاده تبدل لنا مثلاثه وقبل لاسومبلي وقبل يقراو اتفض ولا شيء ودنا نرى لا ليك ديري تسينا تستدحو وسند وكذا كي كنا نخممتي ربويا نسن ودوز انا نردا في خضار نتموت ندغي الفايده ندير خضار ما رحنا لذاك اطوال نردا في 32 تربويا اما كي حي 16 بحي شمس 16 بحي شويسين سوا 7 دي تربويا وري قبيل نرى رافولا 2 من المخل 7 32 7 25 نظام قبل التكمل واش تاكي ثما شاوت تاكي السؤال يا لا سكواس يسلوين تربويا اكني قرنا كن زرانا عندي 3 الفايده نسن الفايده نسن ماشي ما الا اكني قرنا كن توالين بوكو بلوس لانتيري بيرسونيل نسن توالين اكني قرنا كن امي كتقيمن اما اكثر كتغيم انا كوكا كي طفن داف خضر دي ثمورتنا اني دي ضران سنين ثلاثه دي لاسومبلي جينيرال لا ليغ ماشي الحاجه يسوها مني مفرجن ديجا ميم واذا كيتوالين يتابع الشغل ندف خضر دي ثمورتاكي زران باللي كني قرنا كن ثما شاوتاكي يا دوغال اما موسكوس يعدان باسكو كني قرنا كن يسلواين اشاك فوا ما ثربع ثنسن تخسر نغاشو اثيرينا في الاربيتر ناض تيرينا في البريزيدون لا ليغ اثن من الدوار خمايا لحقنا لاسومبلي جينيرال تمسالا مني كودس ساعد ناس البيلونس اكني واثا الحال اكني قرنا كن بلا اسطوق في بوال باسكو ما لانو غير شي طحال ثفير
يطوق ثوال باللي يسلوين تربويا عاثنا خدمين اون بيتيسيون بور روتريت كونفيونس وانا تسمي سي مدوار باللي اسكواس كي اسكواس ميديوغال ويخدم مارا لو فوتبول الجيريان دو بلوز اون بلو ايتو غال رفير وغور كي قرنا كن لاربيتراج نا وغور لا فيولونس دي لي ستاد فينالمون لو ديسكور كي نسليت يا لاسكواس نسليت يا لاسكواس سي لي بريزيدون كلوب كي سو فون بوكو بلوس اون كوفرتور باش كانت بروتيجين لي زانتيرينسن باسكو ا شاك فوا لو بوبليك نسنا يعرفوا اثيرين في الاربيتراج جوست بور كونتورني لوبينيون بوبليك با بلوس نبض دا لاسومبلي جينيرال ايفان ذا شو دي اقدران وذا ماشي الحاجه يسواها من فريد لو كان ديك سواضر من كراسيكس نغطاس ديك سن قبل لو بيلون كاين اما بيلون مورال لا فينونسيين المدوار خاصو لما دوك سكواس خاطر قنيلي ذا سكواس مزور المدوار كنت لا ديك كلاش تجديد بدل يعني ثلاثه دوك غور وتي قاعدان اكن ملان ماشي بصح مورا مقرن ديك سن كل ما يلي وغور دي ثلاثه اما دي لا بروغراماسيون اما ديك النفريت اما دي الخطيات قارن بليك مدوار الى قاعد يروح ماشي كلي بصح مورا مقرن سيكل تاكي ساعد يعني ولاش ولا دي هضر هو خمسي تاع دام لاسومبلي ويغرا وكي ولاش ولا دي كرا دي مسلايا في لي دو بيلون هاكي ديجا الى قد نسميو تغاوسا عبد الكريم مدور الى ايتي انتيليجون يحذق يسعد البيلون يحرش يسعد لو بيلون ايتي ساندي اون 3 بارتي يفرق في سنه احريشم زوارو ميغلا محفوظ قرباش خاطر لا اليندي يلو كان شهر خاطر كسنت دي موا دو جونفي لا احريش ويسي ميغلا لو ديريكتوار امد لا فان دو سيزون ابري احريش ويس ثلاثه ميكت في مدوار يكون ديني يمكن جي با لا ريسبونسابيلتي دو تو لو بيلون الا قيتحاسب بدوسير سمي دوسير دونك ديجا يكشف لا بريسيون في مانيس بون حاجه اللي خاطر مدور اش سنينا إذ وجد دينا عبد الحكيم السرار متفوك لاسومبلي جينيرال إنا يسن نكوني ونزميرارا نخدم اني نبغى خاطر لا فاف تكسر كلش نسعى كان نسعى دي بريروغاتيف ليميتي ونزميرا نخدم اطاس الحوايج اقلا يفسنا فرنس في لا فاف هكا ها تسفرنز في لا فاف اي تسفرنز الوغ سي فو ماشي دنا باغ اكزومبل قال سوثر الى لا كوميسيون داربيتراج تسقط نفراين الى كوني تستخدم سي انتردي سي لا فيفا كي لانتردي لارتيكل 13 دي ستاتيو دو لا فيفا قال نايت باللي la commission d'arbitrage est sous l'égide de l'association membre, c'est-à-dire la fédération. Et elle ne doit être cédée ni aux ligues, ni à un gouvernement, une entité. قبل ديسكتي كي اشو جان يعني غتسجلوا لا كوميسيون داربيتراج هذا قال لي بروبليم ديال الفراين الوغ سي فو ثوره وكي دينا مدوار مدينا كاكي سواء الزرار والسينار القوانين يعني يسلوينو السينار القوانين سي تري غراف الناس كيديفن لا انا تصدق شنو السينار اي الناس كيديفن خاطر وكي ماشي كان ذاكي دي تونس دي فرنسا دي تبوت الانجليز دي الالمان لا كوميسيون داربيتراج elle est toujours sous l'égide de la fédération ماشي دي الانجليز دي الجزائر شحال قال لي ليك بروفيسيونيل ثم زواروت ثم زواروت ثم غوتيسنات دي الانجليز دي ديال الدفودار سان 4 ديفيزيون Première Ligue, Championship, Ligue 1, Ligue 2. Les 4 premières divisions, c'est professionnel. Là, maintenant, la commission d'arbitrage de la fédération. بصح ماشي تسييثه يعني تسييثه يقم فراين ما كاينين كلين فغا غناوي تسخابو سي فرينا رونا مع الناس زمرنا خما يقم فرينا كراين هذا كنسناو لا ها اش بغا اسمح لي كتكمل باللي صافي ديرالي تخدم نيس فغاس سيد فراين سي لور فوت باسكو سون مال جيري ما نكوني اسنجيري بياك لي قلاق الحال الوغ نسنو فات حاجه نظن كي انتي ريغلومونتير اوسي نورمالمون لا كوميسيون دو ريكور اتسوغا لا ليغ نورمالمون سينا دايرين يركز القانوني اللي ندير اي لا كوميسيون دو ديسيبلين لا كوميسيون ديسيبلين سي فري elle dépend de la ligue mais la commission de recours c'est quoi la commission de recours كتيت تكتبها غتروح للشرع ياك كانك الحكم ديال الشرعني وكيعجبها اتفرزوا الشرع وصرزرا الشرع على ميم كوميسيون تروح على اون كوميسيون تيمونت
Hein? Indépendante. Et la commission de recours, selon la loi de la FIFA, les statuts de la FIFA, elle relève toujours la fédération. فهمت؟ وتفرض راه اي نيك دنان ديال لا ليغ وكيستقنع عليها وتستقنع عليها فهيك دنان الا غتروح اون اوتر انتيتي بلو اوت دونك غتروح على فيدراسيون سي لوجيك مي دوثيو زانك اسكو سنا القوانين ناس كيديفن اسكو دينا في الشعب ها نكوني اوني فيكتيم الى فراي ماشي كوني نيجيري كوميسيون دو ريكور ماشي كوني لا با بريروغاتيف لا ليغ لا ليغ selon les lois de toutes les ligues de football des données ça a deux prérogatives organisation des championnats et ramener de l'argent les sponsors il peut pas avoir plus que ça ils peuvent pas avoir plus que ça سواء ما وسند ويجيني تمدوا ولا وايض ما وسند يكون تحكم من واحد السن دي دافرودا سي انتردي بار لا فيفا الا قد فهمن ويجيني ولا قاس كيدير في هادو غير مسات النظام بعد ما فكر سي عمر موسي واش زعما مسات فريد مدوار ستيما ديس واحد سين وقولنا كانت فير اليك عيا اضروحها خاطر لا ليغا كي حاشا وقولني دبوين يعني وتكمل غاره امشي سندير لي يعني سنين ثلاثه يخمد لي بيلوينس يعدى ويفرح ولا انت امزونا كنو دينا راه باللي كان ذا سكواسين سنكارو امسلا كي نسليت يا لا سكواس دارنا عدد ذكاوال نسى ديجا مدوار يعدى ديجا ذا سلوي انترفات دي شلف اشحال دابا ديانونسي دي ديميسيوني دي شلف ديميسيوني ثيكلتاكي اكني قرنا كن ذا باش تصغر شويه الشعب زعما بور كني غادي تنقش شويه لا بريسيون في يمانيس باللي كاين قلينا ديميسيوني غادي جيف دغيا نو عيق الساكي طفنا سافوس يسلوين تربويا وقادني قلنا كاثن ديس ام كيف غادا يروح يروحوا يارا ام كوانيس ومازال هذيك يكمل الموندان ما يكفى يارنا مانو غلط كانت كمل هذاك هو نفريد اف تمثالتكي تنفريت عجلي تقط ولا تصف اللاس ولا تصف اللاس اف امالو سورتو ارغانيك في اللاس الى قادي تواكس نسيد المال بنات الاربيتراج دي مورتاكي سبب الناس كلش تورا تنفريت لي زيرور لاند ذي الموندونتي لاند مانشستر سيتي دي لا كوب دونجليتير كاليفي بوت اورجو اغويرو مي بصح فاليد سلفار فاليدين اورجو ذاكي الجزائر لي بريزيدون دو كلوب اشاك فوا نغ لي زونطرينور اشاك فوا ما دايرين دي زيرو داربيتراج سي فري لي زيرو الغلطه ثاكي تنفريت تانفلونسي سو لو ريزولتا تكنيك مي بصح ريان نونبيش اون ايكيب ما تمثل ايضا تقارن كيني كلوب بروفيسيونيل اون ايكيب يكسع 25 لي جوار ان اونترينور غادي تفتيس بيوين اشاك فوا كيني لاربيتراج انفلونسي في لو ريزولتا تكنيك ساعه 25 لي جوار تو ناريف با تفل السبال لي بليسيور تو سا نا ريان افوار نشتكي الكل كني قارنا كن سي اون فيت اون افون même les responsables de club, ça a une grande part de responsabilité de la gestion des clubs parce que أكني دينا فريد ثوركا ما إلا أسل وين تربعت يسينا القوانين باللي لا كوميسيون داربيتراج سوغال ديما لا ستركتور يتابعنا لا فيفا مومبر لا فيفا سي لا فاف كاساكي كشينا تمسلايض في لي بريروغاتيف الى مدوار الى قيساطاس لي بريروغاتيف الى لا كوميسيون داربيتراج دو غير لا ليغ السوتيرا مزور مدوار شويه من بعد ملي كنت في لا ليغ يعني سي انا عرضنا ولا كوميسيون كي لا سي اف اسيدنا وين داو تشطات لا ليغ مدينه كاكي ويزرارا سوا ذاك لا خنا انا عرض زي البروجي ينس C'est interdit, c'est les statuts de la FIFA interdisent ça. Mais la fafous vrala, nas vrat تشكل صغورس. C'est interdit. De quoi قلت يايس القانون يايسنارا يايسن يسكيديف في مدن pour cacher les problèmes اللي كانوا ويزعفر الغاشي ناغو يسينارا يسا سي غرافي لا قاعد يحفظ سي با غرافي فريد تصنت مثلا النظام تاع الاربيتراج ماشي ديك السي الحين الاربيتراج تمثلت بوهي لا بروغراماسيون شامبيون تورا وفي غاره ان بريزيدون دو كلوب يدينا بلي كتا لغايه كي ثانت الدواء كي وتا الحال بروغراماسيون امين يتصل كلام زورو من يتصل كلام نكارو وتنتك لا بروغراماسيون تسفوت لا بروغ اقل ثوره كرب وسنه قبل رمضان ومازال سنه تمرين يتوخرن
ومازال 4 تمريرين تاع الغوغا تسمى ثروات تكفو دير رمضان ومدوار انك تمرين اللي كيدي يقول انا ديري تاك ديال الساعه كي ديتي كل سكواس ودير انت دوكواس ماشي دكيات ولا شي ولاد ينتقلنا سيني بلي لا بروغراماسيون كي ديري اديروش ديالو ولا قبل البيلون في الجات لا بروغراماسيون صح سنهضر في لا بروغراماسيون ذاكي دي تدويت لاكينيت شفات موا ديسمبر لا تعرضي داكينيت نيراك اسكوساكي يضرى الحاجه يتغاوسوا الضراره في هذه التاريخ الشامبيون الفازالي احي شوي امزوالو يفوك ديبيو ديسمبر نيراك سي ان تري بون بوين سي لا بروميير فوا ذوك مزرو يدافعوا دي الجزائر لا فازالي تفوك ديبيو ديسمبر دونك سي ديجا ان بون ديبار يفوك كمثيلو ثيظنين ذي الدوني قبل فرنسا قبل الاسبان قبل الالمان دونك سيتي ديجا ان بون ديبار بصح عام يكون بعد عام يكون بعد ابخي يا لي زانترفونسيون باسكو اللي قالنا علاش في سي انترفونسيون لي كلوب انا كان عقلان تاع لي كومبيتيسيون تليفون تيليبورتي la preuve l'histoire née de je sais pas quand va la déclencher une crise le report d'une match l'USMA JSK d'une journée blesse bas ça alors c'était pas motivé et JSK parce qu'il n'y avait pas de raison il n'y avait pas de raison voilà c'est ça le début des problèmes après c'est dans le vrai, ça passe dans le vrai, bon, après il y a eu d'autres accumulations, bon, après il y a eu les événements dans les Djaïa, mais oui, ça justifie rien. وقبل هنا كيهضروا ديال سمحيه هاك دينا اكل مال تربويات ولا اليو اس مايا كي قال تفهم كان مزورون شحال تمرينه كثوره قارن دي مدبرينيس باللي مره قيمنا شحال تسورا نرى مره دولان 3 مليون 10 ايام ديال 15 يوم بزاف ثير بويا قران تيخفوشينا ما تعرفينا افريقيا كيف من اليوسما من المولوديه نغ سي سي الثوره النال قارناك بليك سي بروغراماسيون ديمونسيال وس زميرنا راه اليوس تي تربو يعني قلنا ورث نتاعنا لو ثروه صوبو اي قارنوا كني قيمه نور 3 مليون قيمه قور صح وكذا كي يو 6 نور زميره ديني بليك بالغرا لو بيرون في لا بروغراماسيون بون البيرون اللي جلوبال ماشي كاين لا بروغراماسيون بي معليش مي فغا تهضر في لا بروغراماسيون تاك جاوبها يا لا سكواس سي فويات il demande une augmentation les licences il الوقت كان 25 انا سي لقات لي 27 ابري 27 لقات لي 30 مسلي ما يغار اسيدي اهان ساعه 2 3 كومبيتيسيون الا قال ساعه طاس يورالن يوكن ان قافل يوكن تربح تلعب في ماتش تربح ديزا ساعه نوتر ماتش مي فينالمون نتولي بلي سي لي ميم جوار كي جو ساعه 30 ليسونس مي على 15 16 يورالن يلعب في لي كومبيتيسيون ديك ديجا داس كي ديف ديجا لي كلوبس كي ديفن اوكي دوزيامون قبل لا تزول لا سيزون les clubs يكتنين un engagement de respecter la programmation. قبل بلا لعب un match du championnat 48 heures قبل 48 heures après un match coupe internationale coupe d'Afrique ما تقفوش l'Afrique ما تقفوش نعرف قبل اي غير après non لكني on représente l'Algérie لا قايح عيونه tu signes un engagement يعني حاجه اللي يظن l'Algérie بالك ثمور كان c'est le seul pays bon même ثمور عربي النظام où il y a des clubs qui participent à 2 compétitions internationales la même saison jamais تولى دي l'Europe ولاش تاقي وتخوش تعرض قد اسم لك استعرفايز وسعر المال وسعر المال لا دريمن سعيد دريمن لما لا فيفا واستعرفها رئيس pourquoi mettre 2 clubs pour un club pour 2 compétitions il a ثلاثه تخثير Coupe d'Afrique, la Coupe arabe. Déjà, ça va permettre à plusieurs clubs de participer. La CAF تاعنا وين باغ اكزومبل اي فرنسي لا تشامبيونز ليغ ثرنا لا كوب لا كونفيدراسيون ايوا كنيو تسورا السنات ديك سكواس هكا اي بعلي فوالا مي دي سي لا ميم ils jouent pas en parallèlement de compétition mais c'est la même compétition mais ماشي قون الوقت لا معنى كي la Coupe d'Afrique la Coupe arabe déjà elle est pas reconnue par la FIFA mais مدد تبعت باسكو ساعه لي من اكثر exactement with la CAF mais il faut faire un choix alors oui Guinée Islouaïna Guinée Telbouer c'est des il y a un peu je sais pas il y a de la mauvaise foi ce qui dit دي تزوارات قبل
يكون تقبلوا لا بروغراماسيون ابخي دينا راها بدلي واكينيتي بصح هاكي ماشي بارز دو خاطر القانون كل وا ماشي ثيوالا ادي ناس كضلا استخمري فافوري ولا كدي ولا يغار فاش تاكي خاطر وكان الوايا كي القانون كي افمدناك الساعه تقبوش نفرقنا تقبوش تعرف تصور 72 ساعه 48 ساعه قبل نغم بعد مي لان وكاد اسيني معليش روح هكا يريبريزونت لي كولور كنا تسميتي للجزائر اس وخر ولا اللي ديكا ديال سي وخر الخالو طاني كضران افيوث نتمليليس نشتاقي اتفضل 4 5 تمرينه دا مصفار نتاكني دي l'Europe, les clubs de l'Europe, ils ne représentent pas leur pays. Ça lève chaque 3 jours. Il n'y a pas, il n'y a pas. Tu es professionnel ou tu ne l'es pas. دونك كي سلوين تربويا ومرموسي زرانا شو قلنا ديك السن دي تربويا سنه فيها كاين ساعدنا البيلون كاين مدوار بيان سور باسكو ميم الدواري فقاسن الا قتزرد باللي ميم الدواري فقاسن هو تساوى سمح لي فهاك دير وتفهم ضرب هاك دينا باللي يتشكل لافونس وكذاكي تمسلاين كان البابوا تهضرن دي الفيد il part dans le vide les présidents la majorité زرواطي ديون يا اخي يفقد ديال لاسومبلي يكريتيكي ياك يقارن كيني يخدم البلبله دينا بوندون 1 اور كني في لي طرافو دو لاسومبلي جينيرال ا لا فين دو كونت يفقد ناس على بريس الناس اي غير فوطا الناس لا غالب يشوفوا هذه ماني وحدي الناس هما كاينين فوطاوي زاد بلي زرواطي فوتا بور لو بيلون غلط il a voté pour le bilan اسي قال الله غالب هذا فوتا باسكو يقعد ادرون دي ريبيركوسيون سور سون ايكيب فاهم ضمك زعما صفن تاع السيفت باللي يقعد في ترفاتي فاهم ضي مي سي مالو اركاز مدينيه ولي نثيت اديني غاول باللي يمكن خاصي لو كانت قيمه واحد دي لاسومبلي جينيرال افوتير كونتر لو بيلون ياكي جيكسبريم ما فوا عقلنا دون ان بي ديموقراطي كنهضر على لا ديموقراسي انت مسالي لا ديموقراسي من بعد ادينا دو كذا سي كوا صا يتيرف من الدوار يتيرف زوتشي باللي كيقابل بريزيدون إليجيتيم الساد وسام بعد كيقرا يخدم لك البال يقول نشتني باش من بعد لا فادي فوطي وي فما يعني ما نكملت كان غير لا بروغراماسيون كيما دي مسلاي فريد ناك زواره تقول لينا ادينا داك الشيء تو ان كلوب بروفيسيونيل 25 اللي جوار تشتكي tu assumes tu as signé un engagement باش تورا ثمليلين تقفوش التفريق تقفوش نتعرف يكتي الغوغا ثفوقات الجزائر tu assumes 62 heures ما قبل الديبار تلعب لو ماتش ني tu joues un match de championnat un match de coupe من بعد 62 heures après ما دو غلط مثلعب ضرا لو ماتش ني افون تلعب طابري سي صا باش تسيلي الخلوطه ياكي مي بصح فتحنا سنا كي قرنا ثبورث Ben, tous les présidents de clubs, surtout les clubs engagés dans les compétitions internationales, ou fin de bourse le dit, et ou dit qu'il a demandé l'aéroport. Ben, accumuler l'aéroport, nous faisons maintenant des armes. Il y a sur instruction de la CAF. Le cas où la pression c'est la CAF, à la Coupe d'Afrique. Parce que nous avons les compétitions, nous avons la Coupe d'Afrique. Nous avons même un délit. La Coupe d'Afrique des Nations qui est dans le mois de juin. Donc il a 20 jours à l'avance, un mois à l'avance, il a les compétitions nationales dans tous les championnats églins de l'Afrique, du continent. C'est pour ça. Sinon, باقي مازال كنا قرنا كنا تكمل تمثال تكيز ما حد ضرون ليروبور وين داو. بنهضر في القانون ديال لاسومبلي جينيرال لا ليغ مي فذان كان مي تكشفنا كاكينيت لان كرا يمسلواين جالسن زرواطين اسلويه المزيان الصوره نرسنها الى قانون روبورتي لاسومبلي جينيرال سي illégal ام كت روبورتي يا تو ابروف يا تو ريجيت لو بيلون فينانسي tu peux pas non ما يلولش الكورة مي يافي الكورة non هناك ما يلولش يبان Il y a le quorum. Et tu reportes. Tu rejettes déjà, c'est pas prévu par la loi. Et même si tu reportes, pourquoi tu quoi? Si tu reportes, je vais devoir acheter. Dans une semaine, dans 3 jours. C'est quoi d'or? L'année سلوين خدم كان سينما يكون تنظر لي سوبورتان السنه قلا نهضر ولو ترضى قلا نوسو فوسه مي ابري صح
هكا دار في نفس داكور هذا الصيان كارو قبل من عاد راسمبلي نظن تين لافاف من بعد مي يسلوينا كان من قريبه كان مالن قبل البيلون مورالي البيلون مورالي فينونسي مع ناس اورنا كويت الدار طلوان الجزائر سكوسي كاين سكوس نعدن مازال تكملن خاطر قبل انتناكو مع ناس يورنا كتكمل سكوس ندير بون كليك دنا مدواري ناسن ويتحسب ترى في كلش خاطر في ذي عقلي ذا جديد عقلي ذا مينوت كان صدر لي اسكواسا كي بون 6 موا كينيت اثن المذاق شي طاح ولا لي بروبليم اي تو جي هيريتي دو بروبليم كو جي دو ريغلي اي تو اقارسن ابارتي لا سيزون بروشين اتولي بالخدمه ينو سمح يا فريد اسكواسا كي نادال لا سيزون سبورتيف يعني سي شامبيون 2018 2019 لا ليغا المدواري تسرح ماشي ماشي خرباج ماشي ديريكت قارسن جي بدايه ولكن تي قاري لسن جي باسي 4 mois à régler de faux problèmes les problèmes اللي دات لي كلوب فاهم طلافاني لي كلوب وسعلا لي ليسونس ils étaient menacés ديال الميركاتو يكونوا تساوينا دوت جوار اي تو تي قارسن يغورن يجان ترفع البيرو de ligue قديم. Je me suis retrouvé à les gérer. Bon, et c'est des câbles. À partir de la saison prochaine, ce sera mieux. Mais, quand toujours, il frayen, le câble de recours et tout. C'est pas, mais c'est la ligue, c'est d'organiser les compétitions de ligue. Et le championnat. L'organisation, la programmation, c'est c'est ça. La ligue, une ligue dans le monde entier, c'est pour organiser des compétitions. Soit le championnat et la coupe de la ligue, ou les coupes de la ligue d'Interexet, donc c'est le championnat. Et ramener des sponsors pour le يصدي هذا شي وين كان ولا نقالوا قبل لا بروغراماسيون ياكي ما الا يتمسلاي البرومي بلي وسكوا صوايض اتبدل مع الناس هذه يكمل اتبدل ايفان هذا يكمل هذا يكمل لا بروغراماسيون نورمالمون لي كلوب اديرين كني قارنا كن ils seront avisés باللي البروغرام دو شامبيونات دو لا بروميير جورني اما لا ديرنيير جورني زران لو بروغرام من الماتش ديك لا سيزون وغيرسنت لي ويذاك اونجاجي دو لا كومبيتيسيون افريكان اما عند لي بريزيدون كلوب هكي ويذاك يلعب لا كومبيتيسيون افريكان اسكوس واحد وتشافنا هذا تيسبيوين ثم شاهو تاكيد انا دوغاد انا اخ من لونجاجمون ما عندنا ان كون نيون ريبريزونت لالجيري معليش كستنا الماتش كيسوخر ثنا واس النظام سي سا داكور وين دي سمحي كان وين يكرر بيسلن ديفونسي نايد يتفكر لا ليغ في ميورارن الى خلني خاطر لاعب ديكال لانك 30 ميورارن تاغن نيك 300 مليون وسكاس ايوا غور ماشي وسكاس لان شحال داروا كذيك تاغن ديالو مليون كنت 300 مليون نحسب نسن 142 ويا تاغن 100 مليون 30 تاغن نيك 300 لان يارو مليون كذا 300 ولا شو نيك تاغن ديال لا ليغ 1 تو 100 مليون يوغور امثله يا فريد وكذا هاد مسلايا بدنا ذرفون خاطر كي شاكوا مسلايا ايميورات على الفول في الليل قال لك شديت تحقق استثمار دقنا توجو هضره في تريمن ما سي دينار ايميورات الجزائر je parle de globalement ou de il touche trop d'argent par rapport au niveau c'est pour ça qu'on a ces opportunités des gens qui sont étrangers au football des milieux parce que là on a ces ديريمن اكسي ديريمن ما اش مي زيكلي يتلحوا اش مي دي زاني 80 70 الفوتبول الى بيان يونع اي تو باسكو il y avait que des bénévoles وين كان يحملن ولا شاطر سي ديريمن لا تسوفرين تسد يكون تسوفرين لي جوار تسد خدمن ذوك زال ابخي فان جوني تروح تونطرينين ابخي لعب لي ويكاند ثلانيه فاهم ولاش ميدكش مني دريمن تكس النيه ابخي سي اوتر ولا دي ميرسيونير ها يدير ديال الجناسيك ولا ماشي حاجه ديال الجزائر بيدير بصح الجناسي اورغانيزي يا روندمون كان يصور ديال اكف كارطون في كاين الروندمون كينيت لا مولاش هكاك سا جين دو فيو ميورار دي راخي صغار سميك لا غوارديولا دي برشلونه يختار ميسي خاطر خدمات لا بيبليسيتي سوا اون كانت جوز الكازوز لا مارك الكازوز ماشي الماني هذا شي ناس شي ميسيات واحد صغر الكازوز لا اشيك دينا لا نسينيو سكواسن مي رونالدو يبوي بالون دفخ بوراق
2 saisons de suite. Messi صب نيفو ينس زاش خدم جوارديولا غير باسكو ميسي الوقت ني إذا يتسهر يون أمداكلي سي ان جوا ماشي لبرشلون مي سي ان ارجنتين من تاع إذا يتصفر تقعد تفرن الواحية كان يانو إذا يست لي بيتزا اكل لا بواسون كينيت ماشي يخدم جوارديولا كون تزوج ميسي يخدماس تليفون فيكس جو خامس الناس اكسي ولا في 9 في 10 11 دقيقه الى قيتجاوبوا بلا قلك يتقخم il a imposé ça c'est dans le contrat ماشي باسكو سميث ميسي يتساوي تريمن اي تو سكي il a pas le droit de faire ça c'est ça le suivi des joueurs ذاك اللي تساوي تريمن يروح يحاسب ومن بعد ويز نتساوينا ميد نول فهمت تمثال كي لا كوكايين تو ولا نيف ليش النظام مدهر كان في شي فنتها في تريمنيش بها ربي البيلون يتخدمنا كان لي ستاتيستيك ني l'interboya mais par exemple la masse salariale de la GSK depuis l'arrivée de Millel quand même la majorité des joueurs de la GSK ils touchent moins de 100 millions la plupart des joueurs de la GSK Fureka les jeunes عارفين مزيان mais بصح non ils font partie de l'effectif ذكي عمر موقع سمحي وكذا كي لي ستاتيستيك 30 مليون 30 مليون ساغن نيغن 300 مليون 300 سنتين دو غوغور لان امورا مقران ساغن ير 100 مليون اكل 300 مليون ولاش وكذيك ساغن داو على حساب اللي تفكرنا بالك ما الذي المزيان ويسعنا راه كونترا بروفيسيونيل بالك ساع ليسونس اسبوار بالك دي ليسونس وتسكادر ديري 27 ليسونس جو بونس با باسكو ثورا ما باسكو لي ستاتيستيك كي نسنسوها من شويه باسكو يا دي كلوب ماشي كان لا جي اس كا يا با يونيكمون كو لا جي اس كا خاطر ديال لي ستاتيستيك كي تكن ديال لا ليغ 2 لان يميرار نيك ساغن ير 200 مليون اكل 250 مليون دغوغور ولان وكذيك ساغن سداو 100 مليون دغوغور المعنى يمود في ديرنا راه ليغ 1 سما ساغنك نيك 100 مليون هكا فري تاكيد خلينا نخدم يعني اي ثاكي يعني لي ستاتيستيك يعني ماشي اسنير ربي او كان اثن صرفنا كني راه ود لا ادمودن كان شي التيرا كني قرنا كني مفرج الماء راح على السطاد يولي تيمليني كارز يعني سورتو اويدو كان يثير يعقلوا واش كاينه على بين لا سيزون ساعه يدري ساعه طلبه ساعه طلبه بيان سور تاكل دي غرو سالير كي بو با بايي قال داكور تعدى نص ساعه في لا ليغ كان فرنسي بالو الله يقراو النظام والسعر لاسومبلي جينيرال لا فاف هذا الساكين ديال الوقت كينسكلا النوفاي كي مازال يعني الا وين ونزراره بصح اللي ديبان الصباح البيلون مورالي فينونسي دان نزط شي يعدى اذا يبان بلادي يعدي قال وكي سي داير خاصو لما لو كان يدي قارنا شحال باللي كزط شي لا فاف يعني اخذ من والو ماشي اخذ من والو عدن سودهم بخضر القانون هي تولا يضرا يشتكينا ويضرا شيء ولا فيفا لا فافا كينيت لو بيرو فيدرالي ليجيتيم دوك الصح غراها ونغار كاين ما ليجيتيم لا ماشي ليجيتيم ما يقرا في سلوانه كي يدي قارن وروحنا لميدنان باللي لا ليغا كي ساعه اي غا سوزفت فرا القانون بصح وغانا صح اكس فاهم اي غيتقارن كاينيت افين يقدروا في الجزائر تحسب الوكي تاكوالن نركي هي ما زدت يوكر ما زدت ماشي يوكر يولي بلا القانون الا ممتد تتحسب الا قتكسن مي سي با لا ميم شوز وكي تاكلنا كينيت سوا سي دي زوم دافير نا دي فونكسيونار دو ليتا تبعا قانون الجزائر لا فاف تبع قانون لا فيفا سي اون association indépendante ياك توالي مام ذكرات مورا مشكي الحكومه نتاع مورثني تكشم يمانيس دي لا فيديراسيون لا فيفا استخطيا وسسبونسي طرافو طون كو لا فيديراسيون دي ساعه لي ديريجون ينس يختار نتاعت دونك هاكو كي الحساكي سي بور ريان ثوا زدت يولي دو مانيير ليغال وي ليغال ثوا لا فيفا ماشي لي كيسبيكو فغا كان كدينا لا نكرا هضرنا ما كيدنا في لا ليغ ديس ولا كي سي ميم يعني وكذا كي نستيما سن ولا في زدت شي لا وين يدنا يا وين لاند وين يعني وغالنا المصر حكيم دي سيدي موسى شاشو قال يعني كتاب القوسبي في ذير كي خدمه كي ذا نغمس دي البال ابا
Qui la seule exception, il y avait vraiment des débats, il y a nous هضران et tout, mais أسي يرحم ربي كعمر كزال. C'était un vrai démocrate, il تجي مدن هضران et tout, c'était de vrais débats. Même il boit faire l'Assemblée générale, tellement il a وشتو il a reporté. فهمت؟ Mais sinon, oui, هذاك. En dehors de l'Assemblée générale, la presse toujours. C'est par rapport à. C'est un discours pour les supporters. On va dénoncer le jour de l'Assemblée générale. Parce qu'ils sont tous dans le même bateau. Donc, c'est du cinéma. Je fais l'Assemblée générale, mais Mohamed Raourawa. قبل وقال en 2013 en 2014 اكو هضر نبدا طاس كنا نبدا سيكرتا وقال راه هذه يغلي نخدم ما نهضر طا لاسومبلي جينيرال ولاش ميم با ادينيك نخدم 100 بتيت رومارك والو ابروفي à 100% ماشي كنرفدنا يونيفو سيني فاسيني يرفد سي ساكا سيزيك دونك فو با كروس مارك زرافي راه مربيش يوث لاسومبلي قارنا سيمير يمنو قارنا را كوريبسو ماغوي دي ماغوي شاكر دينا ياسن ما ياسش لا ماغوي كاستروميت يعني سا ماغوي سي اون مانوفر دوتوز دونك يعني هادشي كدير حاجه بصح ولاش تفوت ولاش ميت مسلم في عمر كزان رحم ربي يعني قالت هادشي ممكن عمر موسي كيف يسير وينك من مي كدينا فريده سعده خاصو واسن في كناول وهضرنا راه ثورة مايله انا هضر دافزتشي الساكي راه نتا يوسد لاسومبلي جينيرال نو ابدا لي بيلون كي كان لي بيلون كي on s'attendait à ça parce que le fait que déjà وذاك ني l'assemblée لا لي quand même les présidents وذاك يدير روح عند الساكي dans l'assemblée de la FAF même si la FAF beaucoup plus تكلم beaucoup plus في les présidents de ligue ياك لي 48 ولايه لي 48 خاطر لا ليغ راه غادي نفهم زركو طبعا دي تيربويا دي سنوين تربويا قلال ما يراد لافاف لان كان لي ليغ لان لي زيكسبير داغ فوالا لي ريبريزونتون دي زاربيتريتو دونك انشتكي en quelque sorte كاينين جو ماتوندي سانسيرمون جو ماتوندي وكانت تعدي كوم اون ليتر لا بوست داير ميم لي بريزيدون يعني سطوقوث كان اول باش تدخل من الحز ينفرج نسن ام بعد ميدير حق الوقت نصح نير كل رفدني كل فاس نسن ندير كل دونك ماشي حاجه يسوى مسلا في رواوا سلوين زيك لافاف يحضر ساكي دي غوغراوا كاين لافاف يدير عندي سيدي موسى يشم يفرد ويمسلا ديك كودي مسلرنا يرفع يزعف طاس خاطر السكان راه غادي يهضر ويرنا نتا وريق فيلا راه سين دي بيلون هكا فريده سعده اي غرد يدي نطق روروا دا شو تيدي سنطق سورا روروا شي دينا محمد روروا ميدي فاق سي لاسومبلي ني ياسن ويجينا هاد الهضره ثورا ثقينيت سا ديبون كيف غادي يهضر خاطر ديال القانون يوني كيف غادي يهضر ديال لاسومبلي جينيرال الا اذ يعلم لو سكرتاريا جينيرال دو لا فاف 15 وسان قبل لا دار لاسومبلي جينيرال الا قاسني فوالا فغي غتهضر جو فو فير اون انترفونسيون سور ستيل تاميتو فهمت هات راوي لا با في سا نتاينا ياسن جو فولي ناس القانون يسمحي وكن تهضر بلا ما خدم لا دوموند اوفيسيال سيزميز داس الوايا قديم نغ وزري غالا خاطر القانون وزمر راه فريده سعد نضيد في السلوين نداف خضار نضيد يا وزرينا راه يا سكيديب ونزمر دينا في رواوا وريزرار راه سكيديب خاطر مالا في السلوين النظام وتخرغان قنطيطنا في رواوا نزمر قنطيطنا لا تيسن يسن القوانين هات انت يفغى يهضر en réaction au bilan moral خاطر شيء اكيد يضروا لاسومبلي جينيرال البيلون فينونسي الى وين خاطر الى البيلون فينونسي ثاني توكثر ديجا شقعت 10 جور على لافونس ينوت السيرفين ديال لاسومبلي جينيرال بلوس يا الديسكور البريزيدون اديني فوالا ديس فهم سوا ولينس فوالا داشي دينار وراوا لان كرا بوالا وسعتيفنا راه تا وقال يفولي رياجي بارابور au discours bon تدي قال القانون يعمدي وكن الهضره بزوج دينار الناس بلي tu n'as pas fait la demande
15 jours à l'avance, donc tu n'as pas le droit de parler. Ça, chez Dina, il n'a pas midi phare, c'est de la salle, il n'a pas كاين وفق غير البيلون مورال البيلون فينونسي غير البيلون مورال انت وسع جيفال يعني دينا اسلوي خيد نزدشي كيوث لي تيليفزيون الجزائر الناس بلي قبل هاد الناس نكوني ولاش ان بروجي الناس نها الى ان بروجي كي تروح دو فوا لا كوب دو موند سي دو ترافاي نفنا ان سياج سي دو ترافاي نخدم لا لوا دو باهاماس سي كوني نخدم دوك انت ويبقى الناس حوزات اولا كي بالنسبه لكوني نخدم ماشي خلينا نزيد شي خدمن إذا البيلون فينانسي إني يسن تمثال اللوتيل اللي مازال إذا كل سونتر الفورماسيون لا ويجيك شوف دي بيلون مورال يهضر دي بيلون فينانسي إني يسن ولاش يدري من إني يسن لي كونترا اللي تهضر لنا في أديداس بون بلا ما ندير با فير لا بوبليسيتي لي بارتنير ني سيتي با لا في كوم كو ايزون ريكوندوي سين راه يدي قارين يسن مازالو سينين وارا دونك مازال يسن تعاشن إذريمن يكجانتسا دونك دويكيك فغا لي بوا كي فولي إيطالي دي نتا وسجينا هذا يحضر ناكو زري غير ثورة كل يوم كيدوال القانون لا القانون بولا انت هادو راه ورش من بعد سمع كان عمر اشو دي سنتقن روراو زياده فينا كدينا روراو يفان يروح تسيوث نتموغلي يسعى يسوي ذفير وشي كغاري يوسد كان هكا باش غادي يخمم الحسني دي برا خاطر سمحي كان اقراوز كو ساعده اقراوز كو ساعده نهضر الداير فلاس راك تسمكتي اقراوز كو ساعده 2018 يوسد راه طاسيس قارون ودي تسارا يوسد احضار يروح ويخدم بالك تاع قاطا كي كنقارن بصح هسا كي يهضر كنقارن سلعقل صار زانه ماشي كاس الصعيد دي لا سمحي كده دي لاسومبلي جينيرال يهضر جنتا يهضر اي اسلوي خدين زوتي يلا ياس مي ذا قيلتو سجينات يهضر سي بوسا يرفع الناس يغالو يجينا تهضر دونك فاك دينير سيتادير يساغي سوي الذفير وين شتاكي يساغي سوي راه ويلا قد زرد باللي ما تشفيض نوسا دارت ذويلت ذاكي باللي راه ويلا يخدم مجموعا يقيس الواين نتربويا ما قبل هادي يغال زتشي من بعد تولد ام كي يروح زتشي ام كي تران دونك فيه المانوال تفلاس ديجا مسلين تفلاس عطاس يسلوين نتربويا لانك باللي يعدى إليغالمون سي ان بريزيدون إليجيتيم لا ايتي باراشوتي سوفلا غير الكل مي نشتكي راه اتحصل باللي راه يفغا غادي يوغال il veut reprendre la présidence de la FAF فهمت d'une manière ou d'une autre ثورة la pression qu'il est en train de faire السد وسع parce que l'assemblée عدى comment se fait-il جانتي مسلاي يهضر سمعها سون توت ليبرتي يهضر تيكل تاكي وتجانا بيان فرحان الناس اللي تساريكم بعد يسد pour débattre le bilan moral et financier normalement comme ça se passe dans toutes les assemblées en toute démocratie هاني ندوة والفريد عمر كزلات يرحمه ربي تينين دي ديبا فريكتويو دي ديبا طريشو يبغى ميغروبورتي لاسومبلي جينيرال السد وسا فتح الله كني قرنا كن لوردر دو جور سي لا بريزونطاسيون دي بيلون مورال اي فينانسي سي تو طافي نورمال ديري ان ديبا فلاس خاصي لو كان لو ديباني اديري دون لو سونس بوزيتيف باللي لي بيلون كيلها نغاد مدن تموغلي سور دي بوين داخل لي بيلوني tu vas interdire aux gens de parler, de débattre les bilans. C'est pas normal. D'accord. ثاني زورد في عمر موسي يبغى يغير الورا ولا فاف. السلويت لا فاف. ثورة en général ميك تاخر avec la manière في استخرم ديال لا فاف اكو بدنا صاي ثورة ثاني يتاخر ثاني مثلا ساعه كان يجرزن دي دوكلا تعرف ندفخ دوكلا تعرف ندفخ الي بيان لي بيلا صاي لا توني لا باج اي تو مثلا إليندي يحضر لاسومبلي جينيرال اوردينير اسكو ساكي يحضر يانو يحضر يبغى يحضر دونك اسكو يساد هذا يحضر يمكن بور ديفوند تانيك سون باساج سون بيلون بلي وكيل تخدم على وكيل اللي حد فيه مانيس ناغي وكيل دي هكي غير اسوا يكون ديري وكيل تخدم فيها اوسي وين فو با اوبليي دي خدمه
النار يهكي مانيس خاطر ما انا لقيت هكي ماليس مازال سيدي سكوس نيز ايه الشكل non mais c'est ça le délai raisonnable pour préparer C'est-à-dire, parce que tout là انت راه يسن السيستم انت اي غار وقيت اسلوينا كينيت اللي يسنيفن، كوداك يسنيفن. قاندوي بني ويوي السيستم كنت يخدم بني ويوي سكي يزرب اللي ثواتني داك بني ويوي هذاك زدت شي دوك الا يكون ثني زور غا الجهاز الا الخدمان سين سكواسن ثلاثه سكواسن دوك يبدا يخدم مي تا سي لوي كي فاسوني السيستم كينيت يزرا ثورا الى بيردو لا مان سنوال سي مضبر ناقصي كاع كار لافاف وهضرنا راه إيه، بون. خاطر ميم دي الوقتيس. البيرو الفيدرال البيرو الفيدرالي ادي صروره وكل شيء توقع ايه تروح صادي واش ولا ادي نحنح نزدات اي تا وكينيت لو سيستم كينيت دو كومون دير دو بون غادينا غايونا ولا خاطر- كينيت ستا قبلا إيه. سون ديسكوسيون انت تخدم فهمت مي كي ثورا عدد- مي كوم كي عدد ثلاثه اللي موندا في لافاف كي ثلاث دون ابزوالو 2001 اي ماشي دو سويت ماشي دو ابري يروح سويت يوالد. ابزوال ابري يروح ابري يغالد يغا دون 2005 2009 2013 دونك مي قرار انت البروبليم يخدم ان سيستم ويلاك بدان يقارن نستعرف مع الواقف فهمت سيكتو اك بدان مع شي مع الواقف كيف ديال طبيعي قارن نسدوك الدنوامان فوالا دوكنا دوك الوامان دونك سي سا امك اثنيا الجهاز et ça c'est pas C'est malheureux. donc il a Et c'est malheureux. mais قرا s'il y avait eu mais voilà un système démocratique où il y a les compétences dans les ligues, c'est les compétences qui sont mises en avant et tout, بلي هذه اللي هكاك تهضرن اللي تجمع تسيني اللي تجمع سموت القبائل اك بدنا تهضرن يقاتنيك سعن امغارنيك سعن في حرشيك سعن رزانه تهضرن ما من مزيان تهضرن سعن الراي قرزن ابقى طفن الراي امشي ما دي تجمع عند تمور في القبائل ما يكفوا من الهضره ديزا تجمع شو دي قال ودي قال ما غلط يسمح ربي ما نصواب الحمد لله ما الله استغفر الله ما وقع الحمد لله الحمد لله فوالا سيك يقارد باللي يزمن هذه يغلط مين يكون يمدبر النار اكس على الحق سي صا غلب بس على لا الحق بيت مسيره في لا ساجيس لا سي صا لا الكازني زمنيا نكشفوا من هذا توضح كي ولا ذكرن اما دوينا كني ساعه يعني الرايضه مقرن دي جماعه ثمن ويا اكن مال المد مسيرنا سيني ما يكفو موقع الحمد لله بس خساره استغفر الله مي قال انه قالك ما الا سي يافي ان سيستيم كاكينيت ديجا يوري دي كومبيتونس يوري ان ديبا fructueux فهموا هذاك مي ثورا افيك تو الموند اساكي دازكوار اسني دازكوار ديني دازكوار اسكاتيني دابر كان دي دابر كان اسكاتيني دازكزاو دي غازكزاو دونك سي با يا با داكور افيري قلنا تاع دوك 12 دقائق وفي هذه الثانيه النوفا كي احريش مزورك واحد يشي سين دي داف خضار ديما ليغ 1 ليغ 2 انا دو سي لا ليغ تاع مزورو تقول انت سنه تمرين سو اخرين بالعباس الصوره سي ار بي لاكود سي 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 وقبل كي تربعت بارادو يقرب حنا كو تربعت لنا تيميتي تو اخرين تكساسم كاسن ويسيني طا لا جيسكا لو اس ما تنقول كانوا 46 تنقيدين بارادو 45 ولا جيسكا 43 تنقيدين فريد سعده شفيض نخدم نوفا كتسمسر دي ديسمبر ثني داين تدست فريز في ثروال لو اسما نتا هي ولا ثروغا مثلا ماشي كان لا جيسكا تورا زمر الناس تكسم كان كمزور لو اسما بصح باراد اي نعم نيرتيد بلي 7 بوان افيك لو نيفو يتفقن لوسما الوقت نينا خلاص الشامبيونات ثاني عدى لا معنى احرش ويسينا كينيت لي زيكيب les pires équipes de la phase retour, l'USMAC ou JSK. Ouais. Et JSK, بجد يسقال ثلغوغا تسغورس تسا سبعديت. لي بوا كلا بيرد دوميسيل. ام ثلغوغا 2014 2015. لو مقلع يعني سبورتيف مو غير سطيفه كود الموب.
الموب شحال يفردنا ستيني تلغوها خاويه الموب تخسر سطيفه تخسر الموب فوالا ما الموب يميرن تبوي تاخفوش الزير بصح زعما تسوي الدوبلي وتبوي ترى لكن فوا الحين يقولون عمر موسي دي ثمرينه كاين تلغوها تربعه باراد وما الوليانيس يقولون صراحه في كايت الموب ادوي تربعه بالعباس تربويا أربعة تربويا صراحه العين بليله ودوي تجنان سير بويا يكثني وكانوا تصبون ترى اهي لكن تربعه باراد كدينا باراد تسواليات وزميرات تسوي في الغوغا ابو وزميرة سمحي كان اتسفادي اقدر له وزمات تسفادي السيستم مليلي تديرين ماشي و 27 و 28 دي تيزوزو اكدينا يغلط تسوي راه باسكو ثرفات بارادو اتلعب زاد تربويا 4 تربويا اتلعب انت في المانتي 4 الموب بالعباس عين مليله تجننت سي كذا كي تربويا كذا تلعب 4 مليلين تينغورا وبارادو اتساو اوغورن ديم قران زاد تربويا كي وثملي اللي تدير دون زدتنا الموب استواء راطاس دي فكايث وجياسكا تروح سمحيك جياسكا تروح سنطينا ادا ويليوس مارتيزيو ليوس مارتيزيو ادا سالزاير كسربعه الناد وتيمي تنكرو ودي تيزيوزو كذا تربعه من البرج دي لا وندي تربعه اليوسما ادا والمديه تيمي تدير دون اصح تيزيوزو اداوي المولد ديال وهران ولا نتاتي كاسنا ولا الصبيره تيمي تنكرو تخصن كاين شبار بين كاين تواليغ باللي ثرفات المزين القبايل ساعات معظم قراني وكنا تسوي تلغوغا حاشا ما الا كدقرا كفارد تلغوغا تزاور سنتقرا زاكين باسكو يغار راك دينا يغار ما تسكن دابا مينا كزال ديال وهران ولا كيزيوزو يعني ثورة لكن ثورة اكدينا يغار اي غار لا جياسكا ساعه لي شونط تيم قراني وكنا تسوي تلغوغا باسكو ثير بويا وكذا تلعب حاشا ثيمليليث زداد تربات تي دوك الجزائر ادينين ثواره ساطاس سينو سياسي نهد برج باراريج ادلعب كونتر دي زيكيب سون بريسيون باسكو لي زيكيب نات اسيوريتي ديجا لو مانتيان بلوس ادلعب تكني قرنا كاين سون اوكين بريسيون سول لو ماتش كونتر سياسي لعبت بلي بلاص سياسي باش هادو غالا تلعبها في البوديوم الا قد تربح لندي دي 20 اوت سي ان ماتش دو ريفونش زات تربحت سير بالوزداد من بعد سينا داوي لا جياسكا دينا il peut se relancer pour une place sur le podium باسكو سياسي تنسعى 36 نقطتين مالا ثيوض تربح زدات نسير بتوغال 39 دينا ما داوي لا جياسكا زمرا دوغال 1 بوان في لا جياسكا رايك فريد ثورة وكنا غارف كيد البوديوم ماشي البوديوم ها يبان ها لي شونس طمع نقول تربح وليك ساعد لو بروغرام théoriquement le plus avantageux JSK par rapport aux enjeux خاطر نهت aucun enjeu وساعه خلاص فوق لا سيزون فوق لا سيزون سي شيطاح ابا لويس ماكان مي البارادو تلعب كونتر 4 تربيع او ساعه دي زونجو باسكو كل لعبتك ولا في قيمه يلوسما اوسي دونك هكا قايل مي كي تقرا بلي الباك الساعه لاطاس يا دي شونس كو نو ديال ثلغو غايغار باسكو صح لعب دي ماتش بريسيون مينو ثني وغنثانو مي بلو لعب سون بريسيون وسعينا لا بريسيون ديجا لعب سون بوبليك وسعينا الغاشي فهمت يانو ذي المزيان سعنا انسوسيونس لي ولا كيلعبن ولا كاين بور لو بليزير دونك يزون دي شونس ديجا كذا بون لعبن ديبلاسمون السنه يدير الدون كونت الموب سي الكان خلاص سي فاكتور ديكلونشور داكور فرغو بوحريش ويسين اسنسفت افارفانت مدي ثلاث توكتي مليون تبوس ويس 30 ولا نكارو سيني ماشي اكسبلوزيف سين كنقارن اما فالوي اما فوسوبون تيميتي قاعدين ديال تلمسان قال تربعت الوداد تلمسان كل بسكرا تعاودك وترغايا كاين تعاود الجريه هنا وفرقنا الكارطات خاطر كنت ربحت المسانة تضمن اللوينس بسكرات بويت 3 نقاطين 6 لمسان بسكرات سنين 50 نقاطين المسان تشلف 51 نقاطين يكون يورث مقراضان توغالد 50 نقاطين ذاتيك ساعه تصل تملي الطمع دي 3 البوياكي 3 يتناغنا في 40 البويات رانا في 3 الكارطات بون ثو وذاك لاعب كوا كان سن تيوريكمون وذاك ساعه
ثاقني استمقال كنا عديت بس كراك تشلف بس كراك وشلف بون انو ياس ماكار اي غلط ما لعب كونتر قبه الصوب نو سيمون نو القبه ماشي كان الصوب ديجا قبل الصوب يبيورانا وفد ايمان سن واحد السن انا نوثني كنت ذا السلغماي ولا يصور ديال ولا شي بريزيدون ولا شي دبران ماشي كان يصور ديال يبدلوا تسناره دونك خصها يصور ديموراليزي مقرار زمر ديني تعدى داير ما كاع ديني ساعد دونك اي يشلف خاطر عطاسي دينا باللي تلمسان داين تلمسان ماشي داين مثلا ربح يشلف وي الثالث ديالي ونشلفوا الثانيه مي تلمسان سي في تلمسان ساعه ان جو يقرز لا معنى ليفيكاسيتي ولاش اكشينا في عمر اش دينا ثورا بور لانستون بسكرا فاسيوري لاكسيسيون نس قول انت تسنى تربويا تقول دير كي قرنا كان مقرا زعما كاين لو تيكي كي ثبيت لو دوزيام تيكي كي يقول دم عند دير شلفيك تلمسا توالي كاين مون افي شلف اتلاف سوبريسيون لو ماتش كي ساريسكا سي درا من بسكرا بسكرا تربح ذي تلمسان سوالي بلي تلمسان يزمر تربح ذي شلف ديت ميتي مزورتي ديال دي تلمسان تربح 3 غارسين قلت ملي قالت ملي كشف حنا هكا ماشي كنبحر حيشويسين حيشويسين كو مزورو لي فور حان سالم الفير بلاي وتيملين بوالا يصبن انت ملي نتقاشوش تيملي لا فيلان راه ديالين دي سعيده يا سعيده كسال 33 تنقيضين لكن المستقالين كسر 35 ماشي حاجه المستقالين كسر 35 لا المستقالين 35 الحراش 35 لازمو 35 ثم لازمو سعدي بسكره بليده قبادين صبت لقد زار الوادي صبن وس ثلاثه دي صبن لازمو اقول نسك اسلعب ذي بسكره لعب لي كلها دليل فهمت دونك يصعب الحال كلها داوي تنقيط الحراش معليش السلعب دي سكيك دا اوكان اونجو زمنا داوي في تنقيط سورتو كل حراش دي ثملي ثين كوراكيني ثورا يقيم ثورا سعيده مستغانم هي بون مثلا بح سعيده كنت مستغانم دينا ديالي وكول قال مستغانم يكون لازم هو ديالي مي الى الماتش نول قال سعيده كل مستغانم يبان سعيده مثلا الكوارت كارتين الناس صافي عطاسايا بنقول هات جاموز اللي قد ولي ومزرويا جامي خاطر ثموت تيستن عطاسايا ونولا باللي انا دانيير جوني وزرا يلو كان يون ديالين ام زوالو خاطر ثلاثه قتالين زيكني تبان ديالو كان الوا ديون ام زورون بعد وسين ثلاثه وزرا الثوره الوا ثلاثه ديالين سي بيان بور لو سسبانس على كل بون سي سورتو ا كوز لا خاطر بسكرا لا اسوري سون اكسيون اوفيسيالمون خاطر لا ماشي اوفيسيالمون ما تخسر افيك 52 بوين الى اسوري لاكسيسيون كان كسوا لي ريزولطا مقرا بدوينات قال ما تخسر بسكرا اكون تلمسان تشلف تخدم الماتش نول هذولاني في 52 بوين في الكولا فيراج قال ثلاثه على كل حال جا الحسابات وكذلك حمل الحسابات فريد اي تساعد النقد نوفا ثان قاروث يوسكو ساكي لا سيزون سبورتيفا كي ولا نقارو شحال فردان دو سلارونا جا ولا نقارو كنا سزمت رمضان ان شاء الله نمدي اسكوسي قاعد لا سيزون بروشين ماشي اسكو ان شاء الله سيزون بروشين تقولاتينا خير ونولي دافخي شبحنا خير دافخي شبان بلا يقول لنا كينيت سي دي فو بروبليم عليكم ان شاء الله سياري ميرن تربع تاعنا تايران دي مساطق فوش افريقيا غيغلق الصفر حار ان شاء الله اتصور كان ديمي فينا بور موا سي ديجا سا بوكو عمر ميسي هذاك الشيء شحال بان سير ثانمير تعطيك الصحه ولا نتكرر ثانمير نور الدين كاين كان استرح ما فوت مع عزيز نسميها فلاسيا فور جاود الصفر جاود البركه كي قارنا ممكن يزيد الجنة ديزنا ربي صبر يتواشولت نهاية كل موسم تنميرت ان شاء الله تي ربي ذات الجنة وتجاون البركه ان شاء الله. تنميرت فريد تنميرت عمر موسي تنميرت تربع تكنيك ستوديو ويس عن تلفزيون الجزائر سنه نتربويا خاطر كل نوفا انت تربع تيلان ديال ستول باسكو ساكا يدي تنميرت على سكريبتنا ابتسام بوخلفه والصغرى بوزيان سلاخي ديلان غاف المنداد النوفا سكبيت ذا وسكو ساتورا السكيد وسيله عشوري دي سوفا نوفا بوساكي خلوي لكم يكونوا مثير يغتراجون كل خميس وكل جمعه الصباح او ناخذ تنمير جاكم ديال الخير ارتم لي ثمار